مساء الخير عليكم شباب، وأهلا بيكم. يا رب تكونوا جميعا بخير يا رب، بصحة وسعادة. النهاردة هناخد مع بعض شوية حاجات عن كورس الريشيو. قبل ما نبدأ في الريشيو نفسه، يعني هناخد كذا حاجة. أولها النهاردة الكلمات المستخدمة في الريشيو بتاعنا. هو الغرض من الكلمات يا شباب مش إن أنا يعني ربنا يزيدكم طبعا، يعني انتوا أحسن مني، كل واحد عنده الإنجليش بتاعه كويس أكيد يعني، واللي ما عندوش يقوي شوية. وغير كده الجوجل موجود، والبرامج بتاعة الترانسليشن موجودة، ممكن أي حد يترجم بيه عادي يعني. فمش مشكلة الترجمة قد ما مشكلة إن إحنا عايزين نفهم إيه معنى الكلام ده نفسه. تمام. يعني في كلمات before after معروفة. before departure مثلا مش معروف الإقلاع، بس هجيب ترجمتها before departure مثلا بعد الإقلاع، قبل الإقلاع. after departure بعد الإقلاع مثلا. بس إيه معناها في السيستم بتاعنا؟ إيه معناها في لما تجيلي في رولز التيكت؟ تمام. الكلمات دي معظمها هنلاقيها في الرولز اللي هي البناليتي. لما احب اجيب البناليتي بالاف اي كيو دي، الاف كيو دي هشوف من جوه التشينز، الغرامه بتاعته ايه، امتى، انه شو كذا كذا كذا. فالكلمات دي هنلاقيها قدامنا، معظمها هنلاقيها في الرولز بتاعتنا اللي هي البناليتي او القوانين بتاعت التيكت بتاعتي. فقبل ما ابدا ريشيو لازم اجيب القوانين بتاعتها. هنعرف ازاي برضو قبل ما نبدا ريشيو اصلا ايه اللي نعمله وايه المفروض نعمله وايه اللي ما نعملهوش، ولحد ما نخلص الريشيو وندي للعميل. تمام. فدلوقتي هنبدا بالكلمات دي النهارده. حلو. هنعرف ايه معناها، لانه كتير كتير بيوقع في اخطاء ما مهوله، يعني اللي هو ممكن ياخد بناليتي غير دي غير دي او فيقع في خطأ او يتلخبط، والطيران بالليل قافل مثلا، ما فيش حد يسأله وما حدش عارف المعلومة دي ازاي، او ما حدش كده يعني. بتحصل احيانا يعني، بيتلخبط. كلنا في بدايتنا كده على فكرة. او حتى الان في حاجات جديدة بتيجي على السيستم، بناليتي جديدة وجمل جديدة بنلاقيها في البناليتي او في الرولز. بنحتار. تمام. فهناخد مع بعض الكلمات، واللي عنده كلمة يا ريت، يعني اللي عنده كلمة مش فاهم معناها او عنده حاجة انا مش هقولها دلوقتي، او مش هيشوفها في الجمل دي كلها، يبلغني. وانا هعمل شرحها تاني. يعني الحلقة الجاية ان شاء الله هنزل شرحها ايه معنى. نبدأ بسم الله. الكلمة طبعا وقصادها معناها، دول الكلمة ومعناها زي اي كلمة وترجمتها او الترجمة بتاعتها وشرحها. شرح المعنى ايه هو. ريشيو. ريشيو ده المعنى الاساسي اصلا للتشينج او للتغيير اللي احنا هنعمله او التعديل. تمام. ري ايشيو اللي هو اعاده اصدار، بس اعاده اصدار ايه؟ في رقم تذكره جديده بتفاصيل جديده. دي اعاده التذكره. دي تشمل كل شيء بعمله في التغيير. التغيير هل لسه هناخده ده؟ تمام. تغيير بغير في وقت، في تاريخ، في رحله، في رقم رحله، في كذا في كذا. بس دي تشمل كله. في الاخر هيديني التيكت نمبر يشمل التغيير بتاعي. تشينج او تشينج التغيير او التغييرات، اللي هو التشينج تيكت او تشينج ريزرفيشن، يعني اللي هو اللي احنا بنقول عليها تشينج ري ايشيو. دي او دي بتمشي في التغيير، ان انا عايز اغير في الحجز بتاعي، اللي هو التغيير في بعض من تفاصيل الحجز، تاريخ السفر، وقت الرحله، او تغيير المسار بالكامل اللي هو ري روتنج او الروت. او اللي هو مثلا كان رايح كويت، كايرو، لا انا عايز اروح كويت الكسندريا يعني اسكندريه مثلا. تمام. بس الروت او الريروتنج او الروت نفسه ري روتنج اللي هو اعاده تغيير المسار نفسه يا اخوانا، بيكون على حسب الرولز. يعني مثلا ما يكونش رايح اوروبا وبعدين تغير الروت تخليه امريكا او تخليه افريقيا وتمشي على الرولز عادي. لا، في الحاله دي لازم تتابع الطيران، لانه معظم الطيران بيقول لك انه عايز تغير الروت يبقى لا تمشي على قوانين كذا وكذا وكذا. فدي هنشوفها بعدين برضو، مش مشكلتنا، بس خلينا نفكر، خلينا في التغيير بتاعنا نفسه بس كفكرة بديها لكم. الفيز او تشينج فيز نفس المعنى، الرسوم نفسها او رسوم التغيير نفسه، التغيير اللي هعمله. دي رسوم تغيير التذكرة، المبلغ اللي هيتغير به التذكرة كام. هتلاقيها دايما تشينج. تمام. او فيز او تشينج فيز، الرسوم اللي هيدفعها. رسوم التغيير التذكرة ايا كان التغيير في ايه، في الرحلة، في التاريخ، زي ما قلنا برضو. دي رسوم البنالتي بتاعته. الويفد اللي هو تنازل. تمام. اللي هو في بعض حاجات بيتنازل عنها الطيران، يعني دي في حالة تنازل الطيران للعميل أو تغاضيها عن دفع بعض الرسوم أو الضرائب. يعني الطيران نفسه بيقول لك waived in مثلا days of
ممبر اوف فاميلي، يعني مثلا لا قدر الله، يعني ربنا يبعد عننا الشر وعن عملائنا وعن كل الناس، انه في حاله موت احد الاعضاء العيله بتاعته او احد اقاربه، يعني بمعنى اصح. تمام. دي مثلا معفى من رسوم الالغاء، معفى من الرسوم مثلا تشينج فيز او كانسليشن فيز، ريفاند فيز كده. تمام. في مثلا بيقول لك ويفد مثلا تاكس معين، مثلا لو انت عايز تعمل فور ريفاند التيكت والتيكت نون ريفاندبل، هيقول لك ويفد مثلا اكس راي يانكي يانكي كوين، هيديك تاكس معينه، بيقول لك دي اللي تنزل عنها للعميل، دي اللي نقدر نرجعها له يعني. اني تايم، ونركز في اني تايم دي، معناها اي وقت، بس انه التغيير مسموح في اي وقت، سواء قبل او بعد الاقلاع او في النو شو. وهنعرف قبل الاقلاع وبعد الاقلاع والنو شو يعني ايه، مع مراعاة اني اعرف غرامة التغيير كل وقت. يعني هو بيقول لك اني تايم، يعني التيكت مسموحة في اي وقت عايز تغير فيه، لانه في بعض التيكتس يقول لك افتر ديبارشر نون ريفندبل نون تشينجبل، يعني ما تقدرش تغير ولا ترجع. تمام. فدي اني تايم معناها دي تفهم انه انت مسموح لك تغير في اي وقت. بس ابص بقى، في بعض الطيران بيديني قبل 48 ساعة، قبل 24 ساعة رسوم كذا. تمام. بس بعد ال 48 ساعة أو في خلال ال 48 ساعة دي مثلا، أو ال 24 ساعة دي، هيكون الرسوم مثلا كذا. يعني مثلا اديني الأول اني تايم في $50، بعد كده in case of a change in or أو within 24 hours مثلا $60. يعني دي معناها برضو ان هو دي بدل النشوة هتبقى برضو. بس احنا خلينا في اني تايم، انه الوقت مسموح، مسموح لغير التذكره في اي وقت انا عايزه، سواء قبل الرحله او بعد الرحله، او في النو شو، او قبل السفر بيومين، بثلاثه، بعشرة، قبلها بساعات، عادي. بس اشوف الغرامه بتاعتي ايه. تمام. هنا الجمله دي هتلاقوها، يعني معظمها هتلاقوها في طيران زي الاتحاد مثلا، او تركيا احيانا. تمام. بيقول لك change within 48 hours before departure. دي ممكن 24 hours، ممكن 72 hours، 96 hours، على حسب الساعات اللي موجودة. يعني التغيير خلال 48 ساعة قبل الإقلاع. دي إيه معناها؟ دي اللي معنى إنه من وقت الرحلة، يعني مثلا أنا عندي رحلة بعد بكرة الساعة 10 الصبح. حلو. وأنا حاليا الساعة 11 الظهر. تمام كده. يعتبر بعد بكره دي 48 ساعه، بالنسبه من ساعه ل 24 ساعه او 48 ساعه، كده يومين بالظبط. من 10 الصبح النهارده ل 10 الصبح بكره 24 ساعه، من 10 الصبح بكره ل 10 الصبح بعد بكره 48 ساعه. طيب الطياره طايره الساعه 10 الصبح بعد بكره، وانا النهارده الساعه 11 12 الظهر بغير فيها، يبقى كده دخلت في الوزن 24 اورز، يبقى انا اخد البنالتي دي. سوري، 48 اورز، اخد البنالتي دي. هنا بمعنى ان وقت الرحله ساعه الاقلاع، من وقت الرحله ل 48 ساعه قبلها. تمام. اللي هو قبل ما تطير الطياره بالظبط، هيتم تطبيق رسوم معينه، ودي بتبقى غرامه تانية غير الغرامه العاديه، وبتساوي النو شو. حلو. دي بتبقى زيها زي النو شو يعتبر. يعني بيقول لك انت زي العميل، يعني مثلا زي ما بنقول اني تايم $50 بس ويزن 48 اورز $60، هاخد ال $60 اطبقها على العميل. وفي بعض الطيران يقول لك طبق البنالتي العاديه والتانيه مع بعض، يعني يعني كنو شو، او خلال 48 ساعه، مع النورمال ريشيو فيز اللي هي العاديه ال $50، ممكن يقول لك طبق الاثنين فترجع للطيران افضل. اذا واضحه وزن كذا كذا خلاص مش محتاجه، بس برضه يفضل ترجع للطيران في الحاله دي. تمام. بيفور ديبارشر، اللي هي قبل الاقلاع، اللي هي قبل اقلاع الرحله، في حاله اذا كان الحيز ذهاب وعوده او ذهاب فقط. ازاي؟ يعني العميل طاير بكره، انا معايا لحد دلوقتي مثلا ما قاليش نو شو ولا مش نو شو، ده سيبك من نو شو دلوقتي، خليه على جنب، او قبل 48 ساعه وكذا، وقال لك بيفور ديبارشر بس. تمام. قبل اقلاع الرحله، يعني قبل ما يستخدم التذكره، يعني قبل ما يطير بالطياره، دي هطبق عليه البيفور ديبارشر. طيب بعد اقلاع الرحله، افتر ديبارشر، بعد الاقلاع، بعد اقلاع الرحله، في حال كان سواء الحيز ذهاب او ذهاب وعوده. تمام. ذهاب وعوده او ذهاب وبس، حتى ان كان ده، ولازم اذا لم يستخدم المسافر التذكره، سواء كانت ذهاب فقط او ذهاب وعوده، وبعد موضع الاقلاع حب يغير، تطبق عليه قانون بعد الاقلاع. حتى لو استخدم الذهاب وحب يغير في العوده، يبقى نروح على طول لغرامه بعد الاقلاع. ازاي؟ يعني العميل هنا بعد الاقلاع، بعد اقلاع الرحله، العميل حيز الذهاب فقط. حلو.
والرحله طارت او ما استخدمهاش، هطبق عليه بعد الاقلاع. تمام. مش بعد وبعدين اذا برضو استخدم الذهاب برضو وحب يغير في العوده، هاخد عليه بعد الاقلاع. لانه كده كده بيقول لك بعد الاقلاع انه استخدم التيكت او ما استخدمهاش، الطياره طارت، عدى موعد السفر بتاعها عامه، يعني بمعنى اصح. اذا حب يغير في اذا برضه استخدم الذهاب وحب يغير في العوده، هاخد عليه برضه حكايه بعد الاقلاع، سوري، الرولز بتاعت بعد الاقلاع، بعد اقلاع الرحله، لان هو خلاص استخدم الذهاب. كده هو استخدم الذهاب بتاعه او استخدم الرحله، فبعد ما استخدم الرحله عايز يغير في العوده برضه نفس الفكره. يعني عندي حالتين ثلاثه، اذا ذهاب فقط والطياره طارت عليه او ما سافرش، يبقى هاخد الرولز بتاعت بعد الاقلاع على طول، وحتى لو فيها نشوء برضه اشوف النشوء بتاعها ازاي. ده حاجه تانية برضه. اذا عندي ذهاب وعوده والطياره طارت عليه، تمام، ما استخدمش الذهاب بتاعه، حب يغير بعد موعد بتاريخ الاقلاع او ساعه الاقلاع، برضه هاخد بعد الاقلاع. طب لو استخدمها وسافر وعنده العوده بتاعته عايز يغير عليها، برضه بعد الاقلاع، بالشكل ده. نيجي للنو شو. النو شو ودي يعني مفيش عرض او لا عرض، يعني ملهاش ترجمه حرفيا، انا نفسي مش عارف اترجمها ترجمه حرفيه بصراحه. بس حاجه اسمها كده نو شو، يعني زي يقولوا مثلا يعني سيم مثلا او شورت كات مثلا، او يعني كلمه مركب على بعض، هي اسمها نو شو. تمام. دي ملهاش ترجمه حرفيه. استخدامها في السيستم له معنيين. الاول هو انه العميل لم يغير بوقت التذكره بوقت كافي، مثلا لم يغير قبل السفر ب 24 ساعه كده او اكتر، حسب الطيران في هذه الحاله يطبق النو شو. يعني الطيران بيقول لك مثلا in case of a change before 24 hours، يعني في حالة التغيير قبل 24 ساعة بيتم دفع رسوم مثلا $100. حلو. طيب بعد كده، طب انت دخلت في ال 24 ساعة قبل السفر اهو مثلا، واحيانا برضو ما يكونش محددها على السيستم، خدوا بالكم. في الحالة دي لازم اتصل بالطيران اذا ما كانش محددها على السيستم، او اتصل بالسيستم بتاع امادوس او سيبر او جاليليو، عارف هو الطيران عنده الرولز بتاعتهم، عارف النو شو بتاع كل طيارة امتى بالظبط. ممكن برضو في طيران ما يعرفش السيستم يقول لك اتصل بالطيران احسن. او لو انت تغلب خالص خالص بالليل ومفيش حاجه والعميل مسافر بكره ولا بعده وعايز يغير ضروري ضروري، خلاص اعملها له نو شو مع النورمال فيز اللي ياخد الاثنين مع بعض. تمام. طبق الاثنين عليه. المهم انه العميل لما لم يغير قبل او اكتر، مثلا قال لك في حاله التغيير 24 ساعه ما غيرش، هيطبق عليه النو شو. في طيران زي ما بقول لكم، في بياخدوا النو شو مع بعض، وفي واحد بيقول لك لا، الاثنين النو شو والتغيير مع بعض، وفي واحد يقول لك لا النو شو بس. وفي احيانا بعض الطيران زي الكويتيه مثلا هتلاقي اللي هيطبق مثلا غرامه من الاثنين، يا النو شو يا النورمال فيز. بيقول لك which is higher which is higher، يعني اعلى واحده. يعني مثلا تلاقي ان غرامه التغيير لوحدها $30، بس غرامه الذهاب سوري، غرامه النو شو 35، تطبق عليه ال 35. لقيت التغيير العادي $35 والنو شو 30، خد ال $35 وطبقها بس كغرامه. تمام. المهم في ايه تاني؟ تمام كده حضرات. كده احنا نشوف اللي مكتوب بالظبط وهنفهمه، يعني احنا اللي مكتوب في الرولز هنقراه كويس. تمام. في حالة تانية، هو التانية ان هو العميل ما استخدمش، يعني دي احنا كنا بنتكلم في الحالة الأولى انه حتى لو ما استخدمش التذكرة، تمام، وعايز يغير قبلها بوقت، لازم الوقت يكون كافي 24 ساعة. في طيران 6 ساعات، في طيران ساعتين، في طيران عادي يقول لك انه شو خده زي البنالة العادية عادي. تمام. في الطيران زي القطرية، انا قبل السفر ب4 ساعات تقريبا عملت ريشيو عليها. الكويتية عملت عليها قبل السفر ب6 ساعات. الأردنية عملت عليها قبل ب8 ساعات. تمام. يعني ومش ثابته الرولز، الكلام ده من فتره كنت بعمل، يعني معظم الايشيو اللي بيكون عندنا، اللي عندي سوري، مثلا يوم يومين ثلاثه قبل السفر، يعني في وقت كافي يعني. هي عامه بنسبه 90% او 95% كل الطيران 24 ساعه قبل السفر يعمل ايشيو عادي، ما عدا اتحاد، قطريه والتركيه، دول لازم تدقق معاهم في النشو بتاعهم، مع انه القطريه انا عاملها قبلها ب6 ساعات، بس ده الكلام ده من 3 4 سنين.
حاليا ممكن تكون الرولز اتغيرت، فلازم نتابع اول باول ايه الجديد، نعمل نوتة كده زي ما قلت لكم يا اخوانا، ونكتب فيها ايه الجديد. حتى الان ما فيش ريشيو في وقت كورونا عندنا، تمام، عندي، فاللي هو ما فيش ريشيو كتير اصلا يعني، ما فيش رولز جديده بالنسبه للريشيو اعرفها مع احترام لكم عشان اديها لكم يعني. فالرولز العاديه جدا بتاعت قبل كده هنمشي على الرولز بتاعت اللي في التيكت اللي هنشوفها في الرولز بتاعت البي ان ار بتاعتنا بتاعت التذكره اللي احنا حجزناها، تمام. فدي الحالة الأولى. الحالة الثانية إنه العميل لم يستخدم التذكرة في موعده اللي هو موعد الرحلة بالظبط، اللي هو مثلا كان الساعة 10 الصبح بعد النهاردة، سوري، طارت عليه الطيارة خلاص ما استخدمهاش، كده يبقى نو شو رسمي. حاجة اسمها نو شو رسمي، هتلاقي موجود النو شو بتاعها كذا، تمام. والنو شو برضو الطيران على فكره بيقول لك in case of didn't change ticket مثلا within 24 hours 48 hours make the issue as no show، او the ticket considered as no show، او coupon considered as no show. يعني بيقول لك انه لو ما العميل ما غيرش في خلال الوقت ده التذكره تعتبر نو شو. وفي طيران بيسيبها لك عايمه، بيديك بس التغيير بكام والنو شو بكام، وما بيقولكش في خلال كذا ولا خلال كذا. دي مضطر تسال الطيران قبل ما تعمل اي حاجه. لا، اذا قبل السفر باسبوع 10 ايام دي مش محتاجه، لانه اقصى وقت النو شو الاتحاد هي يمكن الوحيده اللي شفتها حاليا 96 ساعه، يعني 4 ايام قبل السفر. بعد كده بتزيد $5 بسيطه، مش كتير برضو. بس عشان تعرف تعمل التيكت بتاعتك هتدخل ايه تاكس. ما التاكس لو دخلته غلط راحت عليك، انت هتدفع المبلغ كله تاني عليك، هتيجي غرامه ديبت عليك بالمبلغ كله. يعني احيانا الطيران النو شو كمان تاكس بتاعته، في طيران بيحط لك التاكس بيقول لك النو شو از تاكس كذا، تاكس كود كذا، وممكن ما يحطلكش تضيفها على السعر عادي. فدي برضه لازم تسأل فيها الطيران او السيستم. وغرامة النو شو تختلف من طيران الى اخر. طبعا زي ما احنا بنقول، في طيران يحدد لك النو شو كام وقته قبل الرحلة، وفي طيران يحدد لك كمان الغرامة للنو شو كام، وبعض الطيران يطبق غرامة النو شو فقط، وفي بعض الطيران يضيف غرامة النو شو وغرامة التغيير كرسوم لنو شو. شوف انا لسه بقول لكم ايه. يعني في طيران يقول لك خد ايهما اعلى زي ما احنا قلنا، في طيران يقول لك طبق النو شو والتشينج فيز مع بعض، التشينج فيز مع بعض الاثنين كانو شو. في طيران يقول لك لا، النو شو بتاعي كذا، حددوا لك بالظبط. حلو. هنا اف او سي بتساوي ايكوال فري تو تشارج، تمام، او فري او تشينج او فري تو تشينج مثلا، تمام. دي او دي معناها واحد، يعني فري اوف تشارج او فري اوف تشينج، تمام، يعني تغيير مجاني او بدون رسوم او بدون تشارج، تمام. دي اختصار ممكن تلاقيه في قوانين بعض الطيران، دي ملهاش خلاص يعني، بيقول لك غير مجاني. بس طبعا هتلاقي بعض الحالات برضو هيقول لك فري اوف تشارج ان كيس كذا كذا كذا، هتشوف الحاله اللي هو فري اوف تشارج ليه. ممكن يقول لك فري اوف تشارج عادي فور فيرست تايم، زي الخليجيه كانت بتعملها زمان، ما من فتره عملتها وغيرنا فري عادي. بير ترانزاكشن، نركز في اللي جاي ده يا اخوانا، في الثلاث حاجات دول. دول اهم ثلاث حاجات، دول اهم ثلاث حاجات بيجاسوس بتعملها. بيجاسوس هتلاقيهم ممكن في بيجاسوس بتعملها، بير سيكتور، بير دايركشن، بير سيجمنت، بير ترانزاكشن. هنركز في دول عشان دول ممكن نلاقيهم، دول بنسبة 5 10% هنلاقيهم. يعني معظم الطيران الدنيا واضحة ان هو التشينج على كله، بس دول هنركز هنعرف ايه هم دول. بير ترانزاكشن يعني لكل معاملة او لكل تغيير بمعنى اصح. يعني انا عندي تيكت رايح جاي جاي رايح رايح، بس ايا كان ايه عايز اغير على الذهاب وعوده مع بعض، الذهاب لوحده مع بعض، دي كلها اسمها معامله، يعني تغيير بمعنى اصح. يعني للسيجمنت اللي بالحيز كلها، سواء ذهاب فقط، ترانزيت، ذهاب وعوده، غرامه تغيير واحده بس احسبها اللي هي بير ترانزاكشن. هيديني الغرامه كام؟ بير ترانزاكشن $50 $10 زي ما يديني، هي بير ترانزاكشن يعني تغيير للكامل، زي التغيير العادي وزي الرولز اللي من فوق عادي، هي زي العادية خالص يعني، تمام. طيب بير دايركشن لكل اتجاه، يعني لو التيكت كويت قاهرة قاهرة كويت قاهرة، كايرو كويت كايرو، هنطبق الغرامة مرتين، للذهاب لوحده والعودة لوحده. كده مثلا قال لك $50 بير دايركشن، يبقى هتطبق كويت قاهرة $50، قاهرة كويت سوري $50، كويت قاهرة $50.
هنطبق الغرامه مرتين للذهاب لوحده والعوده لوحدها حتى لو ترانزيت. خدوا بالكم الدايركشن اللي هو الوجهه، يعني انا رايح من وجهه لوجهه ماليش دخل بالترانزيت بتاعي فين. يعني انا رايح كويت لندن عن طريق مثلا دوحه قطر، قطريه، رايح كويت لندن عن طريق الاماراتيه، يبقى الاماراتيه انا ما احسبش كويت دبي دبي لندن دول كده اتنين، لا هم واحد كده. والعوده معاهم لندن دبي دبي كويت، دي اتنين كده. هنشوف بقى نطبق اربعه امتى، اللي هي بير سيكتور او سيجمنت. بير سيكتور او بير سيجمنت. تمام. خلينا احط لكم دي هنا. بير سيكتور او بير سيجمنت لكل جزء او قطاع عندي، اللي هي ايه بقى؟ اللي هو السيجمنت بتاعنا كويت دبي دبي لندن لندن دبي دبي كويت، كده عندي اربعه سيجمنت بتاعتي، اربعه سيكتور. سيكتور او السيجمنت اللي هو من الى، مش من الوجهه العامه من وجهه لوجهه، لا ده من الى بس. حتى لو ترانزيت هحسبها سيجمنت. يعني كويت دبي دبي لندن لندن دبي دبي كويت، دول اربعه سيجمنت. يعني قال لي التغيير مثلا $15 بير سيجمنت، هاخد 15 في الاربعه سيجمنت اللي عندي. لو 10 سيجمنت لكل سيجمنت تغيروا هتاخد $15. يعني لكل سيجمنت هنشرح ازاي. يعني لكل سيجمنت اللي هو مثلا لو رحله ترانزيت كويت دبي القاهره، هنطبق الغرامه من كويت دبي ومن دبي للكويت، يعني مرتين. ولو فيها عودة هيبقى 4 مرات. سوري، هنا 4 مرات، ودي مش كتيرة موجودة، مش هتلاقوها كتير. طيب، ناخد بالمرة دول بس ايه اعرفكم على ده، علشان كده النهاردة خلصنا. يعني بصراحة تعبت من الكلام اصلا. ف يا الله. هنعرف بس ايه معنى التغيير مع بعض. تمام. ايه هو التغيير اصلا؟ بس ده ككلام يعني بس. من الحلقة الجاية ان شاء الله هنبدأ ناخد التفاصيل بالظبط، وهنخش في تفاصيل التفاصيل، ديتيلز الديتيلز الديتيلز زي ما بقول يعني. التغيير في ايه، او الريشيو نفسه انا بعمله في ايه، او التغيير او ايه يعني تشينج. التغيير هو في اي من الاتي. التغيير انا بغير في حاجة. بغير في ايه؟ حاجة معينة، ممكن كلها مع بعض زي ما احب. غيرت التاريخ، تاريخ الرحلة، فلايت الرحلة نفسها. تمام. بدل ما كانت الصبح خليتها العصر. لاحظوا الرحلة يعني ايه، من رحلة احنا من رقم رحلة وبس، لا، في رقم الرحله نفسه بيتغير. تمام. بس بدل الصبح بقى العصر، ممكن اليوم زي ما هو. دي بتبقى احيانا فاليديشن يعني. نسبه 99% الطيران لما تكون عايز رحله في نفس اليوم بتعمل لها حاجه اسمها ريفاليديشن. الريفاليديشن ممكن بيكون فري يعني. تمام. غيرت الرحله مثلا خليتها تاني يوم تالت يوم براحتك. الروت، المسار او خط الرحله اللي هو تعملها ري روت كده. الروت نفسه يعني كان رايح كويت قاهره هتوديك كويت دبي، كان رايح كويت دبي مثلا، او كايرو دبي هتلاقيها هتوديك كايرو مثلا مسقط، كايرو رياض. على حسب الطيران، وتكلم الطيران في الحاله دي تقول له انا هعمل ريروت للسيجمنت. هل مسموح ان انا من مكان لمكان عادي، ولا لازم نفس الدوله، ولا لازم نفس القاره او بوكينج. البوكينج الحيز كله بقى عندي، البوكينج كله اللي عندي بما فيه الرحله بالتاريخ بكل حاجه، بالتايم، برقم الرحله، برقم بالبوينج، سوري، بالطيب اللي بتاع الطياره، بكل حاجه كده هغير البوكينج كله، الحيز كله. تمام. ده التغيير، دي حاجه بسيطه يعني عن التغيير. ان شاء الله هنكمل الباقي ان شاء الله معاكم. واشوفكم على خير. واللي محتاج اي سؤال، عنده اي كلمه عايز يستفسر عن معناها او ايه المقصود بيها بالظبط، يتفضل في الكومنت. وشكرا لكم. مع الف سلامه، اشوف وشكم بخير ان شاء الله.